قالوا الشقيق بيمص دم الشقيق والناس ماهياش ناس بحق وحقيق قلبي رميت وجبت غيره حجر داب الحجر ورجعت قلبي رأيه عجل يملك ألف وجه ويعيش ألف عام هو الطفل المبهج الحزين والشاعر المؤتمن على خلاصة الفن والحكمة الصوت الذي تظهر الحكاية على نغماته وكاتب الأغاني الذي يعرف ضروب القلوب يضرب بفرشاته الضاحكة جروحنا فتلتأم يتأمل ويلقي رباعياته فنرطلها ونغنيها ونعلقها على جدران القلب صلاح جاهين أنا قلبي كان شخشيخ أصبح جرس جل جلتبه صحي الخدم والحرس أنا المهرق قمت ليه خفت ليه لا فيدي سيف ولا تحت مني فرس عجباً طوفان فني غمر مسالك الفن المتعددة في الكاريكاتير أسس مدرسته الخاصة في روز اليوسف وصباح الخير والأهرام خطوط جاهينية خاصة يعكسها أولاً على وجهه فيحمل أفكاره ومشاعره ثم ينقلها على الورق فتثير الجدل وتنير الطريق اللي خلاني أتجه إلى الكاريكاتير هو أني من ضمن الحاجات اللي كنت بحبها هي الصحافة فكنت عايش في وسط الصحفية فبدأت أزين الصفحات اللي أنا بوضبها ببعض الرسوم ولأني طبعاً كسول جداً وبعمل الحاجة في آخر لحظة فبقيت أعمل الرسوم دي في آخر لحظة فأحاول أنها رسيمها بسرعة جداً فتطلعت كاريكاتير بقى تطلع كاريكاتير لا تميت القراءة من الضحك بل توخذهم وتوخذهم من أجل حياة أفضل في ناس بتبقى حياتهم كلها ضحك وإنتاجهم يفتص من الضحك فأنا الضحك عندي مجرد ابتسام واللي أنا بعمله برضو ما بيخليش الناس تفتص من الضحك أنا بيخليهم يبتسموا مع شيء من الفهم في السينما كان متعدد البصمات فهو الجارس على قمة السيناريو بأعماله الفذة خلي بالك من زوزو وأميرة حبي والمتوحشة وشفيئة ومتولي ضربوها قدام عينيه بالنار ما يعرف ليه وناس يقولوا دهو طعنها بالخندر بس إحنا شفناه رماه وشفيئة جاي عليه سواء كده أو كده شلها فأحضان ودنوعه تجري كبحر النيل وفيضان والممثل في أعمال عديدة منها المماليك واللص والكلاب وشهيد الحب الإلهي وكاتب الأغاني الاستثنائي في أعمال عظيمة كعودة الإبن الضال واليوم السادس كان صلاح جهين يؤمن بالأغنية كأساس للتنوير والنهضة دون أحلامه في أبيات بليغة رددتها الألسنة الحالمة بالتحرر من الاستعمار وبدء بناء الأوطان بعد قرون من الاستغلال تلك التي حلمت يوما بتماثيل على الترعة وأوبرا منحنا صلاح جهين كلما حرم منه نفسه فهو السمين الذي تطلع إلى أن يصبح راقس بليه ولم يبخل علينا بالرشاقة وهو المكتائب الحزين الذي نظر عمره لنشر البهجة وهو صاحب الأحلام المنكسرة الذي لم يتخلى أبداً عن زرع الأمل طول عمري أدور على الحب ومتهيأة لأن فيه حب كبير يعني مستنيني حبيت لكن حب من غير حناة وصاحبت لكن صحبه ملهاش أمان روحت الحكيم واكتر لقيت بلوتي إن اللي جوه القلب مش عاللسان اشتركوا في القناة اشتركوا في القناة اشتركوا في القناة